شو هاد؟ لو مركب ميتور 90 حصان وهيك. اخونا قولي نبدا يسمعني على الصوت. ما اجت فيه. على الحظ. يا ولي هيك بروحه. شو بدي ساوي؟ يا ممرضة! ممرضة! خير شو في؟ شو بدك عم تعيط؟ من هالبلوة شو بو؟ هلا مالك سمعان شخيره؟ ايه شو بدي ساوي له؟ هزيه يعني جلسي له نومته، ناوليني هي المخدة اللي ضربته فيها. يا قوم جلس. نعم. نومتك. خير ان شاء الله. شو في؟ والله سلامتك ما في شيء، بس مرق من هون قطار، قلت لحالي بركي حضرتك بتوقفه. نعم. نعم الله عليك حبيبي، ركز لي نومتك، بلال شخير. انا عم شخر؟ لا انا. خلصنا بقى، هلا بتفيقوا النايمين، خلصنا. امرك انت وياه. شو هالازعاج هاد؟ ما بيعرف الواحد ينام؟ شكرا. نام خلصنا بقى. يا عم جلس. نعم. جلس نومتك. خلص. هي بطلنا ننام. وهي قاعدة. هي احسن تصطفي.